ثاني بريكتور بعد رصده هذه الظاهرة وتمكنه من تصوير لحظة انشطار واجهة الهرم في عام 1920 ميلادية. معلش، هي قد بالقاف ولا بالكاف؟ هو انت لسه في قد؟ ايوه، بس خليني اتاكد من سبيلنج. بالقاف. قاف اللي هي سيركل وعليها نقطتين؟ ايوه. اوكي، قاف قاف. يا لهوي، سريعة سرعة، أسرع واحدة. قاف. طيب هذا. انت بتطلعي ولا بترجعي؟ ايوه، خليني اكتب صح. هذا بالزه ولا بالزاد؟ بالزال. مفيش حاجة اسمها زه ومفيش حاجة اسمها زاد. ازاي؟ في ره زه وفي زاد داد. اسمها صاد ضاد وره زين. زين ده مش حرف، ده اسم بني ادم، حتى في بنات اسمها الزينة. انت شكلك ما كنتش شاطر في العربي على فكرة. أنا؟ خلاص هكتبها بالزاد. طب قابليني بقى لو لقيت الزاد دي عندك. انا مش عارف انت متعصب ليه.